صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ لاباس؟ كي دايرين وليداتكم؟ كي دايرين la famille ديالكم؟ نعطيكم الصحة على les commentaires ديالكم زوينين. جيت معكم دير ال chou-fleur، ال chou-fleur نديرو في البيض، واحد نديرو في هذاك في الثومه ولا farine، هذا نديرو في الثومه ولا farine وشوية الفلفله حلوة وهاد les épices هادو. يلا نرجع معكم من بعد. المقله ودرنا فيها الزيت تقلى وغادي نقليوه. غسل العافية. ونحطو الشيفلون ديالنا يتقلى هكا. مليح غنخلطو. وراه نيت طاب الماء والملحه، ودابا غير ندوزو الزيت التقله وصافي. Voilà. ندورو يجي داكشي ما تشبعوش منه. نكملو هادو اللي بقاو. غادي ديرو 5 6 كبار تزوقو بهم الطاجين، كيجي impeccable ولا لحم ولا ديرو مع ما بغيتو. اللحم بالبرقوق وديروه في الجناب كيجي زوين. Voilà. ها هو دابا راه نيت صافي. تقلبوا المكان اللي هو ماشي مقلي، تدوروا فيه وصافي. ها هو البنات الشيفلور ديالنا وجد زوين. ها هو اللي فيه، ها هو هذا راه فيه الاخر، وهذا راه ما فيهش، فيه هذوك العطريه مخلطين، ماشي العطريه القزبر مع كنوس les ciboulettes الثومه وداك الشيء. كيجي هائل. تقدروا تقدموه ب les morceaux d'ananas ولا les oranges، ولا تحطوه على الطابله décor avec les pots de salade، تحطوه هكا à côté. تقدروا ديروه مع اللحم، ولا كان اللحم غير بالبربكوك من الفوق تقدروا ديروا ليه هاد الشيفلور هذا. المهم ديروا كي بغيتو، ولا غير راسكم، ولا ديروا كي بغيتو، mais هو كيجي بداك الشيء. غير هما ملي طيبوا الشوفلور تقطعوا des gros morceaux، طيبوه في الماء والملحه وتخليوه مجموع، ما طيبوش بزاف تيتهرى، لا تخليوه شوية واقف. داكشي اللي كاين البنات. يلا نسلم عليكم بزاف، كنرحب بكم بزاف، وانتم تبقاو متابعين. واخا نمشي للبلاد غنبقى ندير نصور لكم شوية الحانوت، نبقى نصور لكم شوية ال marché، داكشي اللي قديت عليه. نهار اللي ندير شي الماكلة خفيفة، كتعرفوا في المغرب كنجذب نزرب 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 باش نمشي لل magasin، sinon راه voilà. ايوا نسلم عليكم بزاف، الله يعطيكم الصحة والربح. يلا بارك الله فيكم، يلا نسلم عليكم بزاف، الله يحفظكم.